شكون فينا اللي ما يحبش تحلية تيراميسو؟ ولكن غير نشوفوا les ingrédients تاوعو نبطلو ما نديروش. Bon، انا جبتها لكم هنا بوصفه سهلة بمقادير بسيطة غير مكلفه، توجدوا في وقت قصير، والبنه ما نحكي لكمش، يجي بنين بزاف بزاف. ما عليكم غير تحتفظوا بهذه la vidéo، على بالي بلي تحقوها ان شاء الله في رمضان. هنا واش عندي؟ عندي كاس تاع crème fraîche. Crème fraîche هنا من الاحسن تستعملوا اللي فيها 35% matière grasse، يعني فيها 35% مواد دسمة باش تطلع لكم. هنا درت عليها مغرف كبيرة تاع سكر glacé، ودرت عليها شوية تاع la vanille، طلعتها bien بال batteur حتى طلعت لي. ومن بعد زدت عليها هنايا علبة تاع yaourt nature، تحبوا ديروا وحده حتى لزوج على حسب يعني الذوق، اللي يحب الذوق قاصح تاع الياغورت يزيد يعني واحدة اخرى. انا هنا درت وحده برك، زدت كملت ضربتها مليح مع هذيك la crème fraîche حتى تحصلت على هذا القوام. من جهة واحدة اخرى طلعت كاس تاع poudre chantilly مع كاس ناقص دواء تاع حليب يكون بارد، ضربتهم مليح، تحصلت ثانيك على كريمة طالعه. ومن بعد جبت هذيك الكريمة تاعي تاع شانتيي وخلطتها، يعني زدتها الخليط الاول وخلطت غير بالعقل هكذا ب la spatule، ندخل مليح هذاك الخليط حتى يتجانس لي ونتحصل على هذه الكريمة، تجي هايلة وبنينه بزاف. نجيب انا les verrines تاوعي، وجبت هنا les boudoirs، وجبت تانيك شوية تاع حليب زدت عليه نسكافي، بودره نسكافي. شربت مليح هذوك les boudoirs تاوعي حتى يتشمخوا لي مليح ويطراو، درتهم في تحت في القاعده، يعني في القاع تاع les verrines. ومن بعد بديت ندير عليهم الطبقات تاع الكريمه، وكيف كيف عاودت ثانيك زدت درت les boudoirs نشمختهم يعني في الحليب نتاعي، وزدت ثاني درت الكريمة هكذا حتى نعمر les verrines تاعي. شفتوا بدا يدير sage ساهل هايل، وهذا التحلية تجي بنينه بزاف، ما عليكم غير تجربوها، على بالي بلا تعجبكم. وفي الاخير هنايا كي كملت كامل saupoudrيت عليها بشوية نتاع الكاكاو بني ودرتها يعني تبرد. جربوها، على بالي بلا حتعجبكم. ما تنساوش partage و expo la vidéo وشاركوها مع كامل احبابكم. سلام.